الجزائر ما اخويا ما كنعرفوش الجزائر شنو هي، انا كاع نهائيا كنعرف المغرب اللي كاين. هادشي حنا ما بغاش يتفهم لينا، حنا كاع ما دايرينهم في بالنا وما معبرينهمش كانهم ما موجودينش اصلا، وهما دايرينها في بالنا. انا بغيت نفهم هادي علاش فيما كتنوض كتدخل شي page فيسبوك، ابسط مثال، انت مغربية في ساعة كيدوروا لك المعيار، ما نحن اللي ما نعايروهم، ولكن باش تعرفهم قوم sauvage مأدبينش. داكشي علاش كيديروا هكذا، دايرينها في بالهم مسروطينش ليهم بالعربية، الحسد والسم والغيرة. حتى هما ما وصلوش داكشي حنا وصلنا ليه، باقيين مبتدئين، باقي العقلية رجعية، داكشي علاش حنا حاطين في بالهم. ابسط مثال هذاك ديال ستار اكاديمي البارح، مال على ديك الحيحه، حيت ما مسروطينش ليها، هادشي يكونوا كاع ما حاطينها في بالهم، والله ما غادي نديروا ديك الحالة بالحلوف كاع. ولكن حيت هما كاع ما مسروطين ليهم حنايا، حيت حنا عمرنا ما نتقارنوا بهم، حنا مغرب هما جزائر. واش عمرك شي حاكم مشلول غادي يدير ما ديرو حاكم حنايا كيضل كيخرج عندك في الشارع وكيهضر معاك ويدير لك موفر لك؟ اكيد هما دابا كاين كيهضروا المغرب اهادي اهادي، مشاو بعدا بدلوا داك الحاكم عندهم داير كرسي وقال لك باغي يحكم بلاد. عادي يقارن المغرب فين وفين المغرب باش يهضروا على المغرب، بزاف عليهم خاصهم تيشلفوا هما ما عادش يهضروا. اخويا هاد الظروف اللي عايشين فيها دابا ما حنايا مع الجزائر، هما اصلا حنا عقده ليهم من ايامات فاش دخل عليهم الحسن الثاني، باقا عقده هذيك ما تسرطاتش ليهم. علاش دخلنا لهم حتى الوران وهادي وكذا، اما راه كنا نستعمروا ديال امهم تمايا. الصراحة تقال، هذه هي الهضرة اللي خصني نقول لك من الاخر، ما كرهناش شي حرب اخرى تعاود تنوض وحق الله، على قبل هاد الشيء اللي دايرين لنا حاقريننا وما فهمنا فيهم والو. واش حاقرين الشعب المغربي كيتحقر اخويا؟ ها حنا راه ما كنتحقروش وما غنتسرطوش لهم، هي 100 اصلا. الجزائريين كنقول لكم من هذا المنبر، الا كنتو خوتنا وحنا خوتكم، الحكومة ديالكم راه zéro، سالينا. في 89 الجزائر وعامليني مشيت سائح، وعامليني معاملة سيئه ما فيها ما يتشاف كاع، لا البوليس ولا المدنيين، لا في l'hôtel كاع، في l'hôtel كاع قلت لهم فيقوني مع الفجر، ما بغاوش يفيقوني، قلت علاش نفيقوك؟ من تما كان انا بعدا شخصيا، انا قضية واحد القضية اللي تضرني في قلبي، حنا المغاربة تنبغيو الجزائريين وهما ما تيبغيوناش، وتنعطيهم واحد الاهمية وهما ما تعطيوها ليناش، لا في اذاعتهم ولا في التلفزيون ولا في حياتهم الخاصة. هذا ما كيعادل المغرب على المصالح ديالو، هو الهدف ديالو بعدا يزعزع الاستقرار المغرب، وهما كيحسدونا بعدا لحقاش حنا احسن منهم اصلا، كيشوفوا عندنا جوج بحوره وكيشوفوا عندنا بزاف الحوايج اللي l'avantage اللي فايتينهم، وهما كيبغيو يخلقوا لينا المشكل مع الاخوان الصحراويين ديالنا، مع الصحراء ديالنا، حقاش الهدف ديالهم هو انهم بعدا يدوزوا للمحيط الاطلسي باش يكون عندهم الصيد البحري حتى هما في ديك الجهة، ويكون عندهم مرسى تما، وهذيك كيضربوا غير على المصالح ديالهم، وما هادشي كامل غير المصالح ديالهم وصافي، هذا هو الهدف. وهذا الشيء هما اصلا كي عندهم déjà عندهم مشاكل معنا حنا في المغرب قديمة وهادي، وينساو الخير ديالنا، نساو الخير ديالنا اللي درنا معاهم حنايا ملي كانوا هما باقيين في الاستعمار وهادي. كما كنقولوا الجزائر من بكري اعداء ديالنا، كما كنقولوا الانسان كان الخير، الجزائر ديما كنكروا الخير، ديما كنديروا معاهم مزيان وكنكروا الخير، ويبقاو ديما اعدائنا، عمرهم ما يبغيو شي حاجة زوينة لينا، فهمتي؟ حنا ديما كنبغيو الناس الخير، ولكن المغرب ما كيبغيوش ليها الخير، المغرب ديما كيبغي الناس الدول الخير وكيبغيها تزيد لقدام، ولكن حنا ديما ضدنا وهما ما كيحملوناش، هادشي اللي كاين. يعني خونا وديالنا، احنا دما ولحما يعني كتربطنا به السهرة، كتربطني به الدم، الدين، الاسلام، الجوار وكل شيء. لكن الحكام العسكريين بكل صراحة، النظام العسكري هو المسيطر على الشعب الجزائري، هو اللي خلق المشاكل للمغرب، لان الشعب الجزائري ما كرهش من زمان، وهما الشعب الجزائري نفسه كيطالب بفتح الحدود مع المغرب، لان كتربطنا قرابة، عندنا الجزائريين مجوزين مع المغاربة، المغاربة مجوزين مع الجزائريين. دابا المغربي مزوج في وجده مع جزائرية وكيبغي باش يمشي يشوف مثلا نسابو ولا هذاك، خصو يمشي يجي حتى للدار البيضاء ويركب في الطيارة ويمشي حتى للجزائر. على اين هادشي كله؟ شكون اللي خلقو؟ خلقو النظام الجزائري. حنا النظام الجزائري هو اللي خلق لنا المشاكل، يعني على الصعيد ديال المغرب العربي كله. شكون اللي معطل الحركة ديال سميتو المغرب العربي؟ المغرب العربي الحكام الجزائريين والنظام الجزائري هو قلنا هو المسؤول الاول على هذه الازمات اللي كيعيشها لا تونس ولا المغرب ولا الجزائر. هنا حتى في الحدود الاخرى مع مالي، مع بوركينا فاسو، لان عندها حدود يعني طويلة مع سميتو مع الجيران ديالها. اذا هاد الجيران كلهم خلق لهم النظام الجزائري مشاكل. وحنا كنطلبوا من سميتو من الصراحة كنطلبوا حنا من الشعب الجزائري ما ياخذش على المغاربة النظرة. حنا كنحبوهم وكنبغيوهم، وحنا دمنا ولحمنا، وحنا ضحينا معاهم في ايام الثورة ديالهم. حنا كانت الجيش الفرنسي كيمشي كيجي الجيش التحرير الجزائري كيهاجم الجيش الفرنسي لداخل التراب الجزائري وتيهرب يدخل يتخبى في وجده. الوقت اللي كيدخل لوجده ما كيقدرش يتبعهم، حق المتابعة ما كانش ما عندهاش الحق فرنسا باش تدخل تتابع هذوك الجزائريين. على اي حنايا الشعب الجزائري لا سميتو حنا كتربطنا معاه الاخوة والدم والقرابة وكذا، ولكن النظام تنطلبوا الله يهديه، هذا هو اللي تنطلبوا. كما تنقول لك السياسة ديالهم هي دابا بحال هكاك من طرف الجزائر، والحمد لله الشعب بحالنا بحالو راه مزيان الحمد لله، مفاهمين وبخير وعلى خير، ولكن السياسة ديالهم الحكومة هي اللي تجعل الانسان يدير بحال هكا المشاكل، هادشي اللي كاين. شكرا سيدي.